ترياق الحياة بحلو وعذب طعم مشاهدها وبملوحة مائها وعمق أرضها اجتمع هنا في البحر الميت الذي انعدمت فيه حياة وولدت أخرى لتبعث إكسير الشباب والجمال والشفاء لكل قاصديه. بمائه وما يختلج بكل مد وجزر فيه اختلف البحر الميت عن باقي بحار العالم، ميت يقصده الباحث عن الجمال والشفاء والعلاج، فهواه وماؤه المالح وطينته السوداء التي تغمره فيهم ما لم تحظى به مياه العالم بأسره. بحر ميت عاشت فيه قصص عاشقات الجمال من ملكات في القدم وحتى يومنا هذا، وإن أردت الوصول إليه ففي أخفض بقعة في العالم يقبع الميت، وأسراره ما زالت تستقر في عمقه الضارب في أرض تشققت فأمست له مستقرا منذ آلاف السنين. عماد العضايلي، البحر الميت، وصباح الخير يا عرب.